أستغفر الله وأتوب إليه. يا الله يا الله يا الله، الله الله الله. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. يا رحمن يا رحيم يا غفور يا تواب، أستغفر الله من كل ذنب وأتوب إليه توبة نصوحا. رب اغفر لي وارحمني واهدني وارزقني، يا كريم يا لطيف يا ودود. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. أستغفر الله وأتوب إليه. الله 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 الله، لا إله إلا الله. يا الله يا غفار يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله أستغفر الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا نور يا هادي يا حليم. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله أستغفر الله وأتوب إليه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أستغفر الله أستغفر الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله يا الله يا الله يا الله. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله أستغفر الله وأتوب إليه. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا رحمن يا رحيم يا غفار يا تواب. أستغفر الله وأتوب إليه. أستغفر الله أستغفر الله وأتوب إليه. الله يا الله الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم